مين فينا ما قالش هو احنا من بعد حسام غالي ما يعتزل هنجيب لاعب زيه تاني منين؟ حسام غالي ما كانش مجرد لاعب بيمتلك فنيات عالية، ده كان قائد واسطورة ومدرب معاك جوه الملعب، من افضل اللعيبة اللي لعبت في وسط ملعب منتخب مصر والنادي الاهلي على مدار التاريخ. الكواليتي والفنيات اللي كان عليها حسام غالي وصلته انه يلعب في اقوى دوريات العالم مع فريق كبير زي توتنهام. تعالى كده نشوف قصة ومسيرة حسام غالي، فيلا بينا. حسام غالي من وهو صغير كان بيعشق الكورة، وراح اختبارات للنادي الاهلي ولفت انتباه كل المدربين اللي كانوا موجودين وقتها. لاعب من وهو صغير عنده فنيات عالية، وكان لاعب قائد حتى وهو صغير، ولعب في فئات عمرية كتيرة في النادي الاهلي لحد ما وصل للفريق الاول. واكتر حاجة كانت بتميز حسام غالي في الوقت ده هي دقة تمريراته، كانت حاجة خيالية، بيعمل الاسيست او التمريرة بنسبة تفوق ال 95%، وكان هو اكتر لاعب عنده روح وعزيمة جوه الملعب. وبسبب الروح والعزيمة اللي كانت عند حسام غالي بقى قائد للنادي الاهلي. عصر الفلاسفة والمبدعين، عصر المهاريين، عصر الفنانين. ماذا سأقول؟ اخفض الصوت، لا تحتاج إلى تعليق، لا تكلم العرب أكثر مما يتحملون. دعهم يفسرون، دعهم يحللون، دعهم يعلقون، دعهم يتكلمون، دعهم يقتسمون معك الكلام. لا تكن أناني أيها المعلق، دعهم يشتركون معك في التعبير عن الإبداع. أرجوكم لا نكن متعصبين. كمان على مستوى منتخب مصر، حسام غالي كان ركيزة أساسية مع حسن شحاتة، كان سبب كبير وكان لاعب مؤثر في المنتخب، وخد بطولات طبعا مع المنتخب لسه هنتكلم عليها كمان شوية. حسام غالي بدأ مسيرته مع النادي الأهلي في موسم 2000، ولعب مع النادي الأهلي 4 مواسم كاملين، لعب معاه 68 مباراة، سجل 4 أهداف وصنع 8، علشان يجيله عرض من نادي فاينورد الهولندي، واحد من أكبر الأندية في هولندا طبعا. وحسام غالي تمسك بالتجربة وكان شايف إن هو هيقدر ينجح فيها، وشارك حسام غالي فعلا مع الفريق ولعب معهم 3 مواسم، وكان تكتيكيا المدرب معجب بيه، وكان شايف إن هو عنده فنيات عالية فعلا. وكمان المدرب وقتها كان بيستخدمه في 3 مراكز، مرة في قلب الدفاع، ومرة في الديفندر، ومرة على الجناح الأيمن المتأخر، ولعب معهم 56 مباراة، سجل 3 أهداف وصنع 5، علشان بقى يجيله عرض كبير من فريق من انجلترا وهو نادي توتنهام. وطبعا انك تلعب في فريق توتنهام وقتها في انجلترا فانت كده وصلت لأعلى ليفل. وبيروح حسام غالي في موسم 2006-2007 وبيلعب مع فريق توتنهام وبينفجر معاهم، وحسام غالي بيعمل أداء كبير قوي، وفي أول موسم بيشارك في 34 مباراة، بيسجل 3 أهداف وبيصنع 6، يعني ساهم ب9 أهداف. بس بسبب كثرة النجوم وقتها في خط وسط توتنهام بيطلعوا حسام غالي إعارة لفريق ديربي كاونتي، وبيلعب معاهم 16 مباراة ما بيسجلش أي هدف وبيصنع هدف وحيد. وبعدين فريق توتنهام بيرجعه تاني، بس للأسف حسام غالي بيتصاب في بداية الموسم، لحد ما نادي النصر السعودي قرر إنه يشتريه في نص الموسم من توتنهام، وبيلعب معاهم حوالي موسم ونص، وبيشارك معاهم في 32 مباراة، سجل 5 أهداف وصنع 7، علشان بقى يرجع تاني للنادي الأهلي وبيلعب 3 مواسم، بيشارك مع الأهلي في 62 مباراة، بيسجل 4 أهداف وبيصنع 6، وبيجيله عرض تاني من بلجيكا، والمرة دي مع فريق ليرس، لعب معاهم 32 مباراة، سجل هدف وصنع 4 أهداف، وأخيرا بقى بيرجع تاني للنادي الأهلي وبيلعب 3 مواسم، شارك مع النادي الأهلي في 110 مباراة، سجل 4 أهداف وصنع 8، وفي آخر مواسمه بقى راح السعودية، لعب نص موسم هناك، وبعدين رجع ختم مسيرته مع النادي الأهلي. أليس هو الأفضل؟ أليس هو الأروع؟ أليس هو الأبرع؟ أليس هو رجل التاريخ؟ ونحن نحترمك لهذا، ونكبر فيك هذه الموهبة، ونؤكد لك هذه الهبة، ولأنها أنجبت لنا لاعب بهذا الحجم. 1 2 الثالث الرابع، رابخ كل شعب الباسكو حتى الرابع. وحصل حسام غالي على 14 بطولة في تاريخه، وصدفة غريبة طبعا انه كان بيلبس التيشيرت رقم 14 دايما. خد مع النادي الاهلي بطل الدوري 4 مرات، وكمان فاز مع النادي الاهلي بالسوبر المصري 3 مرات، وفاز بكأس مصر مرتين، وخد السوبر الافريقي مرة، وخد دوري ابطال افريقيا مرتين، وكمان خد بطولة الكونفدرالية مع النادي الاهلي مرة، وفاز مع المنتخب المصري ببطولة كأس الامم الافريقية في
2010. ودي كانت قصة ومسيرة واحد من افضل اللعيبة اللي جت في خط وسط الاهلي ومنتخب مصر. يا ريت بقى تعمل لايك للفيديو واشتراك في القناة وتفعل زر الجرس، واهم حاجة بقى تصلي على الحبيب عليه افضل الصلاة والسلام وتوحد الله. اشوفكم على خير، سلام. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go.